يا أهلا وسهلا، برنامج قمرة. برنامج قمرة، من الناس للناس. يا أهلا وسهلا. قمرة مسابقة وبرنامج تتيح الفرصة للناس أن يشاركوا بإبداعاتهم في إثراء المحتوى الهادف والجذاب. أكثر من 8000 مشاركة. قمرة برنامج من الناس للناس، نعبر فيه عن آرائنا بإحسان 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 من كل العالم. المدير مش فاضي دلوقتي، تعالى بكره. يا فندم، أنا بقالي سنة رايح جاي وبقول لك معايا اختراع بينقي الجو في الشوارع وفي الميادين. بقول لك المدير مش فاضي. مش عايزين اختراعات تنظف الجو، عايزين اختراع تجيب فلوس من الأرض. نغرق؟ وإيه يعني لما نكون غرقانين؟ حتى فرصة نعيش مع السمك هاديين بلا مشاكل بلا خناقات. يا راجل بلا بواخد بني آدمين. الإحباط وفقدان الأمل اللي شفناه في المشاركة السابقة ليس سببه الشباب، سببه أنه المحيط العام في كثير من الدول العربية لا يساعد الشباب على الاختراع. مؤشر الابتكار العالمي، أعلى دولة عربية في هذا المؤشر ترتيبها رقم 43، وفي دول أخرى ترتيبها في مؤخرة هذه القائمة. مشاركات الحلقة اليوم حتثبت لنا جميعا أن الشباب عندهم فكر، عندهم قدرة على الاختراع. التوب ده شكله عادي ولكنه اختراع، وهو إحدى الحلول لمرض يعاني منه أكثر من 44 مليون إنسان حول العالم. ألزهايمر ديزيز أطلق على اسم العالم الألماني اللي وصف هذا المرض. في شباب شافوا المعاناة اللي تعانيها هذه الفئة وأهلهم، فأوجدوا حل في ذا اللبس في المشاركة الجاية. مرضى الألزهايمر بيعانوا وبشكل يومي من مشاكل مرة كتير. واحدة من أهم هذه المشاكل هي لبس الثوب، ومن هنا جات فكرة إن إحنا نصمم ثوب مخصوص لمرضى الألزهايمر. مع تصميم الثوب الجديد صار اللبس أسهل وأبسط عن طريق السوستة اللي في الخلف. وهذا اللصق من إحدى علاجات مرض الألزهايمر، هو دواء يتغير مكانه في الظهر كل فترة معينة. وقت الأكل ممكن نستخدم هذا السديري لأنه شكله أنيق بنفس لون الثوب وممكن يتغسل بسهولة. وتكريماً للمريض وقت قضاء الحاجة صار شيل الثوب أسهل. أما لو خرج من البيت وما عرف يرجع على طريقه، لا تخف، حتلاقي في جيبه مطرز على الثوب اسم ورقم جوال للاتصال. قالوا اضحك تضحك الدنيا معاك، ولكن شخر حتنام لوحدك. فأنور لقي حل لموضوع التشخير ده، لأنه مشكلة كثير ناس بتعاني منه. فالمشاركة الجاية ابتكار من الأستاذ أنور. مثل ما شاهدتوا بالمقطع السابق، مشكلة بعاني منها أنا وكثير من العالم، وهي مشكلة الشخير. 80% من المتزوجين أحدهم بيعاني من هي المشكلة، بينام بغرفة مستقلة، وهي الحالات ممكن تؤدي إلى الطلاق. وكانت هي نقطة البداية لأني أعمل شيء بيحل مشكلة الشخير، وهو عبارة عن تطبيق على الهاتف المحمول بيكتشف صوت الشخير عن طريق الميكروفون،
وبيرسل إشارات لاسلكية إلى الساعة الذكية الموجودة على إيد الشخص النايم، تقوم بالارتجاج بطريقة مدروسة لحتى الشخص النايم يغير نومته بدون إيقاظه. طالما الإنسان محتاج تبقى الحاجة للاختراعات دائما. طالما موجود حاجة إذن في مجال للاختراعات، وما في يعني أجمل من أنه الواحد يخترع شيء يساعد فيه شخص مكفوف زي المشاركة الجاية. في يوم من الأيام كنت رايح الجامعة وشفت شخص كفيف عايز يعدي الطريق ومش قادر يعدي، فخدته من إيده وحاولت أعديه للجنب التاني. حسيت براحة كبيرة جدا جدا إن أنا عديته وساعدته. بعديها بقيت بتفرج عليه وهو ماشي في الجنب التاني بالعصاية بتاعته، ولقيته دخل السوبر ماركت. أول ما دخل السوبر ماركت فعلا حسيت إنه بدأت مشاكله، مش إنها اتحلت فقط من إن هو عدى الطريق. وقفت وقعدت أفكر كتير، هل أنا كطالب دارس ذكاء اصطناعي فقط أقدر أخلي كفيف يعدي الشارع، ولا أقدر أساعده بالعلم اللي درسته في حاجات تانية أكتر؟ عملنا نظارة الأمل الذكية للمكفوفين، أول نظارة في العالم مبنية أساسا على اللغة الأم اللغة العربية. دلوقتي يقدر الشخص الكفيف يعتمد على نفسه، مش محتاج يعتمد على الناس. حاجات زي كده هتفرق معاه كتير، تخليه عضو فعال في المجتمع. تخيل قد إيه موضوع زي ده مهم بالنسبة له. شوكولات. من يوم ما بدأنا مشروع لحد النهاردة واحنا بنطور في النضارة، عندنا هدف واحد وبإذن الله هنحققه: مساعدة المكفوفين وجعل حياتهم أفضل. 50 ريال؟ وما في اختراع يبدأ من الصفر، كل اختراع يبنى على اختراع قبله. فمثلا في اختراع الطائرات اللي بدون طيار اللي هي الدرونز، هذه اللي بتطلع صار لها كم سنة في السوق، هذا اختراع موجود. المشاركة الجاية هي توظيف لهذا الاختراع في عملية إنقاذ الناس وعلاجهم، وهذا بحد ذاته يعتبر اختراع. مرحبا، أنا مشعل وهذا زميلي سعيد. قررنا توظيف طائرتنا من دون طيار في القطاع الصحي، فصحة الإنسان هي أعظم استثمار. هناك 300 شخص من كبار السن مسجلين في هيئة الصحة بدبي ينتظرون أدويتهم بشكل دوري، لكن عدم استطاعتهم الذهاب للمستشفى قد يؤخر التزامهم بأخذ الدواء في الوقت المحدد. طائرتنا من دون طيار يمكنها إرسال الأدوية من العيادات لمنازلهم مباشرة، وبإمكان الطائرة كذلك نقل الدم بين المستشفيات للحالات الطارئة ومن العيادات لمختبر الدم. ليس ذلك فحسب، فبإمكاننا إرسال الطائرة محملة بشنطة الإسعافات الأولية للحوادث البسيطة، وبإمكان المصاب التواصل مع الطبيب بالصوت والصورة عبر الهاتف الذكي المرتبط بالمستشفى. المواقع كثير، كيف ممكن تتميز؟ المشاركة الجاية فكرت وشافت كيف ممكن أسوي موقع للتجارة الإلكترونية يكون مميز ومختلف عن باقي المواقع. وهذا جزء من الإبداع، أنك تسوي شيء وإن كان موجود ولكن تسويه بزاوية جديدة أو بتركيز معين غير موجود عند الباقي. الفكرة باختصار أنهم لقيوا أنه في كثير مواقع بتبيع أشياء، فوجدوا أنه ليه ما نتميز بالموقع حقنا، نبيع فقط اختراعات نادرة تساعد الإنسان في حياته اليومية، يعني أشياء صعب الواحد يلاقيها في أي مكان. فنشأت فكرة دكان أفكار. اجتنا فكرة إنه نعمل دكان متخصص بالاختراعات البسيطة والإبداعية، فعملنا موقع اسمه دكانافكار.com. في الموقع هذا حتلاقوا منتجات حتأثر في حياتي وفي حياتك وفي حياة الكثير من الناس. حوريكم الآن بعض هذه المنتجات وكيف إنه ممكن تحل لك الكثير من المشاكل. حوريكم إياها الحين. هذه مشكلة واجهت واحد من الناس، وأنا متأكد إنها تواجه الكثير من الناس، اللي هي بكشة المفاتيح. هذه تكون جدا مزعجة لما تحطها في الجيب ووقت الحركة. فقرر إنه يبتكر منظم للمفاتيح. حوريكم الحين النتيجة النهائية لتركيب المفاتيح في المنظم هذا. عادي تفك المفتاح وعادي تركبه وتقدر تحطه في الجيب أو في الشنطة، جدا صغير وجدا عملي. جات شركة عملت اختراع جدا جميل اللي هو معقمة فرشة الأسنان. بمنتهى البساطة تحط الفرشة وهي جافة الصباح أو قبل ما تفرش أسنانك، تضغط الزر، بعد 6 دقائق الفرشة معقمة ونظيفة، تقدر تفرش أسنانك وانت جدا مطمن ومرتاح. كم مرة تخرج من البيت أو تنزل من السيارة أو تبى تروح الجيم وما تبى تشيل معاك الكتلة هذه اللي هي المحفظة،
ففي ناس فكروا في منتج ممكن تشيل فيها الكروت اللي تحتاجها أو مبلغ بسيط من المال بدون ما تشيل معك المحفظة وتنسى موضوعها تماما، اللي هي هذه السمارت وولت. كيف فكرتها هذه؟ بمنتهى البساطة، تلصقها في الجوال، في ظهر الجوال أو حتى على الكفر معاد الجلد، ثم تحط فيها الكروت ومبلغ بسيط. في كثير من الناس قبل ما يناموا يكون عندهم مشكلة إنه اللي حوالينهم يكون فيه إزعاج، فيه أصوات. طبعا تعرفوا سماعات الإذن العادية تكون مزعجة إنك تركبها في الإذن، فجابوا ربطة راس، ربطة عادية من القطن فجدا مريحة للراس، ويكون فيها زي السماعات هذه، وتشبكها على الجوال أو على أي جهاز وتنام وانت مرتاح وما تكون يعني متضرر من الأصوات اللي تكون حواليك. هذه المنتجات المبتكرة اللي شفناها أصحابها ناس واجهوا مشكلة وأوجدوا لها حل، وإنت كمان بإمكانك حل مشكلة بابتكار بسيط، ونحن في دكان أفكار حنساعدك في بيع هذه المنتجات وإيصالها للناس. التسويق للمنتجات فن يحتاج إبداع. تخيلوا لو الواحد ممكن يسوق للساعة للزباين بدال أسلوب. المشكلة لما يكون في حبل ويكون في أستاذ درديري كده على السلم، منظر مش سليم. ولكن في شباب وجدوا حل مبتكر في المشاركة القادمة. مرحبا، أنا ليث عبد الله. أنا محمد البرناوي. إحنا مجموعة شباب مهندسين ربطنا بين الهندسة والتسويق وخرجنا بمجموعة من المنتجات السحرية المبتكرة. رسالتنا اللي حابين نوصلها إنه كيف ممكن للهندسة إنها تصنع المستحيل. يعني مثلا إذا أجيت أنا حكيت لواحد إنه هذه الساعة بدي إياها تكون طايرة فوق الديسبلاي ستاند، راح يحكي لي هذا إشي مستحيل، ولكن باستخدام شوية تطبيقات هندسية بنجيب قرص مغناطيسي وبنضعه بالمنتصف بهذه الطريقة، بعدين بنحط الساعة فوقه، وهيك بنصير عملنا من الإشي المستحيل صار ممكن. وطبعا الهدف من جهاز الديسبلاي هذا هو انه يلفت انتباه الزباين للمنتجات المعروضة عليه في المحلات، ويؤدي لحركة رجل أكثر تجاهها، وبالتالي زيادة في نطاق السوق والمبيعات. واحدة من المشاكل اللي كلنا بنعاني منها، لو مكيف خرب أو ماسورة تحتاج تغيير ونقعد نعاني علشان نلاقي أحد موثوق يعالج المشاكل ويصلحها من البيوت. فكروا بعض الشباب ووجدوا حل في المشاركة الجاية وتطبيق بيتك. كلنا مرينا بهذا الموقف، ما يخرب المكيف إلا بعز الصيف. مو بس الصغار يخافون منها، ترى الحشرات مشكلة كبيرة. ترى كثرة الضغط تولد الانفجار. كذا كثير، الوضع ما ينسكت عليه. عشان كذا احنا حابين نقدم لك تطبيق بيتك، واللي يساعدك وانت موجود بأي مكان انك تتواصل مع مزودي خدمات من مختلف الانواع بكل يسر وسهولة، كما انه يتيح لمزودي الخدمات اللي راح يكونوا مدربين ومعتمدين الوصول الى العميل من خلال خدمة الGPS بعد اختيار العميل للموعد المناسب. يعني ايش تبغى اسهل من كذا؟ تطبيق بيتك، خدمات منزلية في جيبك. السلام عليكم، محمد من مركز سعادة العملاء. طبعا نسيت أقول لكم بإمكانك تقييم الخدمة المقدمة لك عن طريق التطبيق. تفضل أخوي، كيف أقدر؟ أيوة. الاختراعات ليس لها حدود. ليه؟ لأنه المشاكل ليس لها حدود. كل ما تلاحظ مشكلة هذه فرصة لاختراع. شاب لاحظ مشكلة كثير مننا بنلاحظها وبنعاني منها، حمامات المساجد بعد الوضوء ووضع الأرض في الحمامات كيف بيكون دائما مبلول بالمياه، مما يعرض المتوضئين الواحد يتزحلق، واحد يتعور، الوساخة إلى آخره. ففكر وطلع باختراع في المشاركة الجاية. في البداية أنا كنت في الطريق مع الوالدة وحان وقت صلاة المغرب، فأشرت إلى مسجد قريب وذكرت لي أنها صلت فيه من قبل، وأن مكان الوضوء ما كان مهيأ وكان في كثير من الماء وما كان نظيف. طريقة عمل الروبوت بإدراج أوقات الصلاة حسب منطقة الروبوت الذي يعمل فيه، يعمل على وقت الأذان، بمعنى لما يجي وقت الأذان يخرج
ويقوم بعمليات معينة لمسح مكان الوضوء، ومن ثم يحافظ على نظافة المكان ونقاهة وطهارة مكان الوضوء. واحدة من أكبر المشاكل اللي كانت بتواجه قطر بما أنها تستضيف كأس العالم عام 2022 كان مشكلة الحر في الصيف. طبعا الآن خلاص قرروا أنه يغيروها للشتاء، ولكن في إنسان فكر كيف ممكن نعالج مشكلة الحر في الملاعب باستخدام التكنولوجيا بشكل مبتكر، وغيمة هارون الرشيد. إن فكرة تجنب مدار الحرارة الناتجة عن الشمس وفي الوقت ذاته الاستفادة منها كطاقة متجددة راودت مصمم ومنفذ هذا المشروع، حيث وضع التصاميم اللازمة بغية عرضها على صندوق البحث العلمي في مؤسسة قطر. أثمرت فكرة المشروع عن تصميم غيمة صناعية أطلق عليها غيمة هارون الرشيد. تعمل الغيمة على تقليل نسبة الحرارة من 50 درجة إلى 40 درجة مئوية على الأقل. تستمد الغيمة طاقتها من الخلايا الشمسية التي تقوم بدورها بشحن البطاريات وتشغيل المحركات الأربع. هكذا تحلق الغيمة الصناعية فوق الملعب حاجبة عنه أشعة الشمس الحارقة وموفرة الأجواء المناسبة. الخلاصة: الشباب مبدعين، عندهم عقول، عندهم أفكار، عندهم إبداعات كثيرة. البيئة لازم توفر استثمار هذه الإبداعات. أتمنى من الحكومات كلها أنه تضع أهداف لرفع مستوى الدول في مؤشر الابتكار العالمي. كل دولة تحط هدف، نبغى نكون في التوب 10، في أحسن 10 في مؤشر الابتكار العالمي ده. تسهيل الاختراعات، الدعم، تسجيل براءات الاختراع. في بعض الدول العربية الشاب بيقعد ملطوع بالأشهر وبالسنين علشان يسجل براءة اختراع. بعض الدول لازم تدفع وسنويا علشان براءات الاختراع. طب هذه خلاص الشباب حيهجوا من الموضوع ده. أي حد عنده شوية مخ شغال، المخ ده خلاص حيصدي ويطلع منه الشاهد. حلقة فيها أمل وفيها إثبات أنه مو ناقصنا شيء. العقل العربي لا ينقصه شيء، زيه زي باقي العقول، فقط يحتاج تربة وبيئة. شكرا لكل المشاركات في حلقة اليوم. لا تنسوا ممكن تشوفوا المشاركات كاملة وتصوتوا للمشاركة المفضلة في موقع قمرة.tv. شكرا على المتابعة. اللي حابب يشترك في القناة واللي حابب يشوف البرامج الأخرى اللي موجودة، لأنه في تشكيلة برامج إن شاء الله مفيدة ممكن تتابعوها في القناة آرام TV. قمرة جئنا آراء الناس وكي نقبل، ما بات لزاما أن يكمل. قمرة جئنا إنسان بالعلم محمد، إحسان حديثي إن حدا كحديث الصبح إذا أقبل. آلاف الناس تشاركنا كي نصنع إعلاما أجمل، كي نصنع إعلاما